السلام البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم الشوربة ديال الخضرة الصحية في هذا البرد وكتسخن. عندي هنا بطاطا، وعندي هنا اللفت، وعندي القرعة الخضراء، وعندي واحد المطيشه كنقطعوها بحال هكا كنحطوها حتى هي. وعندي بصله. هاد الشوربة هادي كتجي زوينة بزاف وكتجي لذيذة ومزيانه للدراري الصغار وديال هاد البرد. هي تبارك الله الالوان ديالها كيشهيو. واحد شوية ديال التحميره ماشي ديال الملح على حسب الذوق، زيت المائدة، نزيدو عليها الماء طيب. تبارك الله صحية وسخونه في هذا البرد. نحط كلشي يطيب ونرجع لكم ان شاء الله. ها الصوبه ديالنا طابت البنات، تبارك الله دايبه، تبارك الله طايبه مزيان. دابا غادي نطحنوها. نديرو الفرماج، بسم الله. ملي طحنتها دابا غادي ندير لها القزبر المعدنوس كما شفتوا، خلطها بحال هكذا. نزيدو عليها الكريمة ديالنا ديال الطبخ، كتعطي واحد اللذة زوينة. كما كتشوفوها دابا غادي نقدمها في الزلافه. يا سلام، ديري هاد الوقت. ونتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يعجبكم. ما تنساونوش التعليقات ديالكم، بارطاجيو القناة مع اهل الاحباب ديما يوصلكم الجديد. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجديد.